سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم حبيت نشارك معكم غريبيه royale اللي حدير حاله في العيد تاع هذا العام، اللي هي غريبيه بالمكسرات. ديروا المكسرات اللي تحبوهم نتوما. اول حاجة نروحو نخدموا la pâte تاعنا. نديرو 2 كيلات تاع فرينه يتحمصوا حتى يتغير اللون تاعهم غير شويه، كيما راكم تشوفوا هذا اللون. تحصلوا هذا اللون، نخلوها تبرد مليح ومن بعد نصفوها ونزيدوا لها كيله تاع فرينه عاديه، يعني ما تكونش محمصه، ولازم تكون كما قلت لكم الفرينة تكون باردة مليح. ومن بعد نجيبو récipient واحد اخر، نديرو فيه كيله تاع sucre glace ماشي معمره، ونزيدو كيله تاع السمن معمره مليح، وشوية تاع الملح، وشوية تاع la vanille. والسر تاع الغريبيه ان نضربوها مليح حتى تولينا هكذا، يعني تبيض هذاك ال mélange. نبداو نزيدو الفرينة هذيك غير بالعقل ونخلطو. لهنايا نشوفوا اذا شفتوا بلي 3 كيلات ما كفاوكمش تقدروا تزيدوا، يعني على حسب الفرينة اللي عندكم. المهم لازم تحصلوا على عجينه متماسكة مليح. على بالكم بلي الغريبيه اذا ما كانتش متماسكة راح تهبط لكم. ومن بعد هنا قسمتها على زوج، نص درت فيها ال pistache، يعني ال pistache درت حق نص كاس، ونص الثاني درت فيه noisettes ولوز وخلطتهم. ومن بعد هنا كي يزيدوا المكسرات نزيدوا نشوفوا اذا خصها الفرينة ولا لا لا، حتى كيما قلت لكم تولي متماسكة مليح. بعد خليتها ريحت واحد الساعة في درجه حرارة الغرفه، ونبداو نشكلو فيها. انا هنا استعملت les moules تاع السيليكون. في الاول درت هذا على شكل ورده، يجي vraiment بزاف شباب. نعمرهم مليح ومن بعد نخلوهم بجيه. ومن بعد رحت وجدت هادو ثاني تاع les noisettes، درتهم في هذا ال moule. من بعد باش هكذا نقدر نعمرهم في الوسط، يعني استعملوا moule تاع سيليكون يكون مثقوب. ونكونوا سخنا ال four على 170 درجه، ونخلوهم حتى نشوفوهم بلي بداو يبسوا شويه، يعني هما ما يدوش بزاف طياب، حتى تشوفوا بلي اللون تاعهم بدا يتغير غير شويه. هذا مكان، يدولكم حوالي 20 دقيقة. بقات لي هذه العجينة، زدت درتها ب l'emporte-pièce، هذا يجي vraiment بزاف شباب الشكل تاعها، بصح ننصحكم ديروا فيه الفرينة قبل ما تستعملوه باش ما تلصق لكمش. هذا على شكل وردة. هادو ثاني خليتهم يطيبوا على 170 درجة حتى شفتهم بلي بداو ينشفوا، نحيتهم. ومن بعد هذوك اللي درناهم في السيليكون لازم تخلوهم يبردوا مليح حوالي 4 حتى 6 سوايع باش تنحوهم من ال moule، باش هكذا ما يتكسروا لكمش. ومن بعد هنا كانت عندي pâte à tartiner تاع ال pistache، استعملتها ولا fourrage اللي واش كاين عندكم، درتها من الفوق وين درتها كامل فيهم. ديكوريت ب les pistaches، شوية تاع les fleurs séchées، وانتم تقدروا ديروا ديكور اللي حبيتوه. الزوجين درتهم بال Nestlé caramélisé، وكاين بزاف سقسوني على recette، راني حطيتها لكم la recette تاع ال Nestlé اللي نديرو انا في الدار، يعني انا ماشي Nestlé، toujours نصنعو في الدار. وزدت هادو كذلك، كملت التزيين تاعهم. كيما شفتوا جا الشكل vraiment بزاف بزاف شباب. وهكذا وجدنا ثلاث انواع تاع غريبيه، pâte وحده وعده اشكال.